دابا ننتقلوا للكوليكسيون ديال الالات. مرحبا بكم معايا. اذا غنبداو باول ارتيكل اللي كان عليه طلب كثير، هو هذا الجيلي اللي كيجي فوق دي شوميز، فيه هاد لو بتي ديتاي اللي هنا كيجي من فوق من الكمام. اذا هذا كان عليه طلب كثير وجبنا منه. ندوزو دوزيام ارتيكل هي هاد السولوبيت، هي اللي كان عليها الطلب كثير، كتجي رائعه مع المحجبات وغير المحجبات. ندوزو لارتيكل الاخر هو هاد لا شوميز اللي الثمن ديالها 150 درهم، فيها هاد لو بتي ديتاي هنايا، كاين فيها هاد اللون وفيها كذلك البيض. ندوزو لارتيكل الاخر هاد لا شوميز البيضاء اللي انا لابسه منها، فيها هاد لو بتي ديتاي هنايا في الكمام اللي تقدري ديري بها وريضه، كتجي حتى هي رائعه وطويله. ندوزو لارتيكل الاخر هاد لا شوميز البيضاء اللي فيها هاد العقيقات هنايا، كتجي حتى هي رائعه، فيها هاد الجيب اللي كيجي هنايا في الصدر واوسي في الكول. الثمن ديالها 150 درهم. كذلك عندنا هاد لا شوميز نوار اللي فيها هاد لو بتي ديتاي في الكم، حتى هي الثمن ديالها 150 درهم. وكذلك كاينه هاد لا شوميز بلو سيل اللي الثمن ديالها 150 درهم. وهاد لا شوميز البيضاء اللي فيها هاد لو بتي ديتاي في الكم، حتى هي الثمن ديالها 150 درهم. ننتقلوا لي زارتيكل الاخرين. عندنا هاد لا شوميز اللي فيها هاد لي بابيون، كتجي رائعه، حتى هي 150 درهم. وكذلك هاد لا شوميز اللي بالفيغ كاكي، حتى هي الثمن ديالها 150 درهم. وكاين عندنا هاد التريكوات اللي كيجيو بالشبيكه، حتى هما كيجيو رائعين ديال هاد الوقيته ديال الصيف. وسي كاين هاد التريكوات هادو اللي ديال القطن، حتى هما كيجيو رائعين ديال هاد الوقيته، الثمن ديالهم 80 درهم. ندوزو هاد لا شوميز اللي فيها هاد الاسكرو، كتدير 150 درهم، وفيها هاد السينتا اللي كتجي هنايا بنوار بلو روج، حتى هي كتجي رائعه. وكاين كذلك هاد الكيكو اللي فيه هاد الديتاي هنايا، حتى هو كيجي رائع، بالنسبه للثمن 130 درهم. وفي الظهر فيه هاد الخويط اللي كيبان بحال بابيون. كذلك كاين عندنا هاد لي دو شوميز اللي حتى هما ديال هاد الوقيته، كيجيو باردين، الثمن ديالهم 150 درهم. كاين عندنا في هاد لو روز وفي هاد لو بلو. اذا غنشوفوا دابا هاد لارتيكل، هاد لا شوميز البيضاء اللي كيجي فيها هاد الشبيكه هنايا من الكميمات، وفيها هاد الحجيرات، فيها لا طاي من سمول حتى الاكس لارج، الثمن ديالها 150 درهم. ننتقلوا دابا لهاد الكسيوه البيضاء اللي كتجي واسعه، الثمن ديالها 150 درهم، والكميمات كتجي قصيره من الكميمات، لي طاي من سمول حتى الاكس لارج. ننتقلوا دابا لهاد الكسيوات اللي كيجيو فيهم هاد العقيق هنايا في الكول، كيجيو حتى هما رائعين، وفيهم لوينات، فيهم هاد البلو روا، فيهم غونا، فيهم لو فيغ كاكي، فيهم لو بلو مارين، وفيهم الموطار. بالنسبه للثمن، الثمن ديالهم 150 درهم. ننتقلوا دابا لهاد لا شوميز اللي حتى هي هاد اللوين اللي دابا طوندونس وكيجي ديال الصيف، الثمن ديالها 150 درهم. فيها هاد لو ديتاي هنايا في الكميمات، وهاد الجويبات اللي كيجيو هنايا في الصدر وطويله، الثمن ديالها 150 درهم. لي طاي من سمول حتى الاكس لارج. اذا دابا غننتقلوا لهاد لا شوميز النوار اللي كتجي قصيره من القدام وطويله من اللور، فيها هاد العقيقات من الوسط، وفيها العقيقات من الكمام ومن الكول، الثمن ديالها 150 درهم. فيها هاد لو نوار، لو جون، وهاد الابيض. بالنسبه لي طاي من سمول حتى الاكس لارج. غننتقلوا دابا لهاد لي شوميز، حتى هما نفس الصنف اللي فيهم هنايا العقيق في الصدر وفي الكمام، حتى هي قصيره من القدام وكتجي طويله من اللور. فيها 4 ديال اللوينات، فيها هاد النوار، وهاد الغونا، ولو روز، وهاد لو فيغ كاكي، وهاد البيضاء.
الثمن ديالهم 150 درهم بالنسبه لي طاي من سمول حتى اكس لارج. نبقاو في الصيف ديال لي شوميز اللي فيهم العقيق ونشوفوا هذه القصيره اللي كيجي فيها هنايا في السر هذا العقيق، وكتجي من هنايا مقبوطه من الكم وكتجي منفوخه ولا واسعه من الفوق. الثمن ديالها 150 درهم بالنسبه لي طاي من سمول حتى الاكس لارج. فيها البلو مارين، لو فيغ، هاد اسود. غنتقلوا دابا لهاد الكسيوات اللي عندنا في الباج وفي الفيغ او اللي كيجي فيهم هاد العقيق هنايا في الكول، وكتجي من الظهر ديالها فيها هاد السلسله باش كتجي سهله الفتح. بالنسبه لي طاي من سمول حتى الاكس لارج. نشوفوا دابا هاد لي شوميز اللي كان عليهم طلب كتير، اللي فيهم هنايا هاد الباندا اللي فيها الكرونا والبلو مارين، وهاد لا شوميز حتى هي اللي كان عليها طلب كتير بزاف، اللي كتجي في البلو مارين فيها هاد لو ديتاي هنايا في الكم، حتى هي كتجي رائعه. بالنسبه للثمن 130 درهم. ننتقلوا لهاد لو جيلي. هاد لو جيلي اللي في الصومو اللي انا لابسه منه نيت، فيه هاد العقيقات هنايا في الكول، وكيجي فيه هنايا واحد الحزام. بالنسبه للسيده اللي بغات تسدو كيجي فيه هنايا واحد الحزام وطويل، كيجي حتى هو رائع. فيه هاد اللوين صومو وفيه نوار. وبالنسبه للثمن 150 درهم. ننتقلوا دابا لهاد لي زونسامبل، هاد لا شوميز والسروال اللي بقاو فيهم لي طاي صغار. بالنسبه للثمن 350 درهم. كيمشيو بجوجهم اونصامبل، كيخرجوا بجوجهم. عندنا فيهم هاد الصومو والنوار والبلون، وكاين هذا اللي في الجون والبلون والنوار. نشوفوا هاد لا شوميز اللي ديجا دوينا عليها في الاول ديال لا فيديو. ننتقلوا لهاد لا فيست. هاد لا فيست الفيغ او اللي كتجي رائعه، كنقدروا نديروا شوميز ونديروا فوق منها هاد لا فيست، كتجي رائعه. بالنسبه للثمن 200 درهم. دابا غننتقلوا لهاد الكسيواس اللي كيجيو رائعين مع السيدات اللي كيبغيو يلبسوا هاد الشيء العريض. كاين عندنا هاد النوار، وكاين هاد بلو مارين، وكاين كذلك هاد اللون هاد لو مارون اللي حتى هو كيجي من هنا. بالنسبه للثمن 350 درهم. لي طاي من الميديوم حتى التريبل اكس لارج. ننتقلوا دابا لهاد لي كومبينيزون اللي كيجيو حتى هما رائعين، ديجا دوينا عليهم في الفيديو. بالنسبه للثمن 150 درهم. وكذلك كاينين هادو مناسبات دابا العيد، كيجيو حتى هما زوينين مع السيدات. كاين هاد البلو مارين، وكاين كذلك هاد لو روج. بالنسبه للثمن 300 درهم. كتجي من هنايا غوبي، كتجي حتى هي رائعه. اذا دابا غننتقلوا للباني هليزات اللي فيها كلشي 50 درهم. فيها هاد السراول اللي فيهم لي طاي الكبار والاستيك، فيهم هادو ديال الجين، وكاين كذلك هادو اللي كيجيو البنيتات ديال 12 عام 13 عام حتى ل 16 عام. كاين في هذا اللي غالب عليه الغوز، وكاين كذلك هذا اللي فيه الجون. لي بول اللي كان عليهم طلب كثير، فيهم لي طاي من سمول حتى دوبل اكس لارج. بالنسبه للثمن 40 درهم. دابا غنشوفوا هاد الطابله اللي فيها جميع الوان السراول. كاين عندنا هاد لو مارون، هاد لو رونج، الصومو الغامق، هاد لو بلون، لو فير، هاد الجون، وهاد البلو روا، وهاد لو بيج اللي غامق، هاد المارون والموف. بالنسبه للثمن ديالهم 50 درهم. متوفرين فيهم لي طاي الصغار ولي طاي الكبار. غننتقلوا دابا لصنف السراول اللي ديجا شفتوهم في الفيديو السابق. غنشوفوا دابا نوفيل كوليكسيون. عندنا هاد لي جين اللي انا لابسه منهم، كيجيو رائعين مع لي طالون ولا مع دي سبادغي. كذلك كاين عندنا هاد السروال الابيض، وكذلك عندنا
هاد السريولات اللي كيجيو كلاس مع دي شوميز في الغوز ولا دي شوميز في الكري. بالنسبه للثمن 150 درهم. عندنا فيهم هاد لي كارو اللي كيجيو فيهم الغوز، وكاين هاد لي كارو اللي كيجي فيهم هاد لو بيج وهاد النار. الثمن 150 درهم. بالنسبه للتاي راه من سمول حتى دوبل اكس لارج. كاين كذلك هاد السريولات، هاد لو جون وهاد لو رونج، وكاين كذلك الابيض بالنسبه للثمن 150 درهم. كاين كذلك هاد السريوي اللي ديجا شفتوني لابسه في الفيديو الاخير. وكاين هاد السروال اللي كيجي بحال هكا مخطط بلورانج ونوار، حتى هو كيجي رائع بالنسبه للثمن 150 درهم. وكذلك كاين هاد السروال اللي كيجي فلوري في النوار، حتى هو بالنسبه للثمن 150 درهم. كاين كذلك هاد لو موديل لو نوار والبلون اللي كيجي حتى هو رائع ديال هاد الصيف بالنسبه للثمن 150 درهم. كاين فيه لو بلون نوار وفيه لو نوار اي لو بلون. وكاين كذلك هاد السريولات اللي ديجا شفتوهم كان عليهم طلب كثير، جبناهم عاوتاني. كاينين هاد العراض راكم ديجا شفتوهم في الفيديو السابق. وكذلك كاين هاد السريولات اللي كيجيو تحت الجليبات ولا تقدر تلبسوهم مع دي شوميز، كيجيو صواغي اكثر، كيجيو حتى هما رائع. والان غادي ننتقلوا لصنف العبايات. كان عندنا هاد العبايه اللي كيجي فيها هنايا في الكول فيها هاد الطريزات هنايا بالعقيق، كيجي في بلون كاسي بيج، وكيجي معها الزيت كيجي ماغي معاها هنايا، كيجي معاها لو ديتاي، كتجي غوبي من تحت نوار سامح من تحت، كتجي غوبي ومن التحت كيجي فيها هاد الديتاي اللي كيتماشى معاها. بالنسبه للثمن 550 درهم. والان غنشوفوا هاد السلام اللي كيجي رائع، تقدري ديريه فوق التيشيرطه ولا ديريه فوق من سروال وشوميز، كيجي رائع. هو اللي لابسه منه انا دابا. كيجي من هنا من الكمام واسع، وكيجي فيه في الكول هاد العقيقات، وكذلك الظهر كيجي فيه هاد الديتاي من فوق، وكينزل في العقيق. نوريكم اكثر. كيجي فيه هاد البتي ديتاي هنا، وهنايا كامل كيجي عقيق حتى تحت. بالنسبه للثمن كيدير 850 درهم. نشوفوا دابا العبايه الاخرى. هاد العبايه نوار اللي كتجي من هنايا فيها هاد الدونتيل وفيها هاد العقيقات، وكتجي من هنايا سام كتجي حتى لتحت، وكيجي فيها هاد الدونتيل اللي كيتماشى مع الفوقاني. بالنسبه للثمن 500 درهم. كذلك غادي نشوفوا هاد العبايه اللي كيجي فيها هاد الديتاي من هنايا كيجي نازل حتى لتحت. بالنسبه للثمن 500 درهم. كيجي كذلك لكم هنايا هاد الديتاي حتى هو كيجي رائع. ننتقلوا دابا لهاد الجلابه الجون اللي كتجي رائعه، كتجي طايحه على الكتف، وكيجي فيها هنايا هاد البيرلاج هنايا في الصدر، وكذلك الجيبات. نجيو كذلك لهاد الجلابه السومو اللي كيجي فيها هاد العقيقات هنايا في الصدر، وكذلك الكم، وكيجيو كذلك هنايا في الفتحه ديال الرجل، كيجيو رائعين. بالنسبه للثوب فهو بارد ديال هاد الوقيته. بالنسبه للثمن لا هي ولا جون 800 درهم. ننتقلوا دابا لهاد الجليبات اللي كيجيو حتى هما رائعين ديال هاد الوقيته. بالنسبه للثمن 160 درهم. كاينه هادي كذلك، كاينه هادي كيجي فيهم فلوري، هاد هادشي اللي خارج دابا. وكذلك كاينه هادي، وكاينه في هاد اللونين صوب.